اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته،
ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم معيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى،
لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا
اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين، اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين،
اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا،
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا همّا إلا فرجته ولا همّا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا حيران إلا دللته ولا عسيرا إلا يسرته ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين. ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك. اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء. اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء. اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم
وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى لك العتبى حتى ترضى لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا حيران إلا دللته ولا عسيرا إلا يسرته ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره
ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين. ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت،
يا كاسي العظام لحما بعد الموت. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت،
ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، أدعوني أستجب لكم،
اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت، يا سابق الفوت، يا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا همّا إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حيران إلا دللته، ولا عسيرا إلا يسرته،
ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم اقض الدين عن المدينين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا، اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين، ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد، أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد، أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا،
واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا همّا إلا فرجته ولا همّا إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا حيران إلا دللته ولا عسيرا إلا يسرته ولا أسيرا إلا فككته اللهم اقض الدين عن المدينين اللهم اقض الدين عن المدينين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لوالدينا اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء اللهم إنك قد قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة أجب دعاءنا واسمع نداءنا اللهم إنا نتوسل بين يديك اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء اللهم إنك أنت القوي العزيز اللهم إنك أنت القوي العزيز اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم
وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك الحق والجنة حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. لك العتبى حتى ترضى لك العتبى حتى ترضى لك العتبى حتى ترضى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا سامع الصوت يا سابق الفوت يا كاسي العظام لحما بعد الموت. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا ضالا إلا هديته ولا حيران إلا دللته ولا عسيرا إلا يسرته ولا أسيرا إلا فككته. اللهم اقض الدين عن المدينين اللهم اقض الدين عن المدينين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن كان له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لوالدينا اللهم من كان منهم حيا فأطل عمره
ومتعه بالصحة والعافية يا رب العالمين. ومن كان منهم ميتا فارحمه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء، ونسألك اللهم عيش السعداء وموت الشهداء والنصر على الأعداء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنك قد قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم. اللهم إنا ندعوك في هاته الليلة المباركة، أجب دعاءنا واسمع نداءنا. اللهم إنا نتوسل بين يديك، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنا ضعفاء لا نقدر على شيء، اللهم إنك أنت القوي العزيز، اللهم إنك أنت القوي العزيز. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك اللهم على سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد.